حبيبي وعزيزي برج الجوزاء، كل سنة وانتم طيبين، ويا رب 2022 تكون سنة سعيدة عليكم. خلينا نقول يا حلوين ان بأمر الله السنة دي سنة الفرص، جهد كتير ونجاح كبير. بس المهم يا جوزاء يا خطير تبقوا مركزين. هي السنة دي محتاجة تركيز، محتاجة مجهود عشان توصل للنجاح. الفرص موجودة، الشاطر اللي هيستغلها هتجيلي في اخر السنة تقول لي يا عم جوهر ما شفناش نجاح، ما عملناش، ما سويناش. طب انتوا عملتوا ايه؟ اعمل اللي عليك وسيب الباقي على الله. الفرص محوطاك في فترات كتيرة هتعرفها دلوقتي، بس المهم العامل الاساسي انت تبقى عارف انت عايز ايه، هتوصل له ازاي. خطط وفكر وقرر ونفذ. المهم التنفيذ، ما تقعدش تفكر كتير وتحرق على الفاضي. نبدأ على طول ونقول ان انت عندك من اول شهر 1 لغاية شهر 5 فرص في المكانة، في السمعة، هدف في حياتك تقدر توصل له. لان المشتري كوكب الحظ يا حلوين هيبقى موجود في برج الحوت، بيتك العاشر. هيديك فرص انك تعلي من مكانتك، تحافظ على نظرة الناس ليك. تحافظ مين؟ لا، ده انت هترفع نظرة الناس ليك فوق وفوق كمان. ده امتى؟ المجتهد اللي هيتعب، اللي هيلتزم، اللي هيسعى، اللي هيعمل كل اللي يقدر عليه عشان يحافظ على نظرة أبنائه أو أهله أو زملائه أو مديرينه ليه. فرص للنجاح، للتفوق في الدراسة، في العمل، في الحياة العائلية، في الحياة العاطفية، للي هيستغل الفرص شوية. فرص كتير وحاجات بتطير، يا رب تستغلوها يا حلوين. أنا متفائل بيكم. خلينا نقول إن النشاط عندك والمجهود عندك والطاقة عندك. يبقى أول 5 شهور مركزين على سمعتنا ومكانتنا، نتحمل المسؤولية. هنيجي بعد كده من أول يوم 11 مايو، من يوم 11 مايو بأمر الله المشتري هيروح على برج الحمل، بيتك ال11. هنا بقى الأهداف، هنا تبدأ توصل لأهدافك، بس عن طريق إيه؟ العلاقات. لازم طرف تاني يبقى معاك يساعدك، يقوي وضعك، سواء في الأمور العائلية أو العاطفية أو الأمور العملية. عندك من 11/5 ل 28 مايو بتلاقي ناس بتساعدك وانت مش متوقع مساعدتهم، بتلاقي ناس تقف جنبك. كلمة السر هتبقى في العلاقات. فرص ان انت تعرف ناس جديدة، تحسن علاقاتك الحالية. فرص للمشاركة، للدعم، للمساندة، لفعل الخير، تساعد اللي حواليك واللي حواليك يساعدوك. فرص استغلوها. واسطة تعرفها هنا ولا هنا تظبط لك الكلام. خصوصا عندك شهر 6 وشهر 4 من أجمل الشهور اللي ممكن تعدي عليك في حياتك. كلهم طاقة، كلهم تفاهم. وارد تكتشف بعض المؤامرات، بعض الأعداء، بعض الحساد وتنتصر عليهم، بس احذر التهور. بس عندك شهر 4 وشهر 6 انت مش انت، قادر تتغير، قادر تخير. ناخد بالنا ان شهر 8 و9 و10 هيبقوا مضغوطين. يبقى انت تستغل الشهور اللي قبلها على قد ما تقدر. الحظوظ لسه هترجع لنا في شهر 12. طب نيجي للأمور العاطفية. أنا عارف أنت بتفرق، عايز تعرف العاطفة عاملة إيه. صدقوني برضو الفرص موجودة. فرص لارتباط، لزواج، لرجوع منفصلين، لتحسين العلاقة. فرص للاستمتاع، للجنس، للمشاعر كتير وحاجات بتطير. من أفضل الشهور العاطفية بلا منازع شهر 10. باقي الشهور فيهم تفاهمات، فيهم فرص موجودة. شهر 10 بأمر الله تبقى انطلاقة عاطفية أو خبر عاطفي جميل. الأمور العائلية برضو جميلة وظريفة ولطيفة، ما عندناش فيها أحداث تخوف طبعا، إلا الأمور الطبيعية اللي بتحصل لكل حد فينا. بس عندك شهر 8 من أفضل الشهور العائلية، وارد يبقى فيه خبر عائلي سعيد جدا، أو خبر عقاري، عزال، انتقال، شراء، بيع، أو إنجاب، أو حمل، أو زواج، أو انفراجة عائلية. بس ناخد بالنا من شهر 9 هيبقى في مشاكل سواء عائلية أو عقارية. نيجي للأمور المالية. الأمور المالية الحمد لله مستقرة خلال السنة دي، خصوصا إن أنت هيبقى في تغيير مالي عندك، في وضع مالي جديد، في حالة جديدة بتحصل لك. ممكن شهر 1 على فكرة يبقى مضغوط ماليا. هو شهر 1 عادة هيبقى لسه بتستكشف الدنيا ماشية ازاي، بس شهر 1 وارد يبقى تلاقي فيه ضغوط، فيه التزامات، فيه مصاريف، خلافات مالية مع أطراف تانية. ناخد بالنا إن شهر 1 كمان
كمان هيبقى في مفاجآت بايخة ليها علاقة بمؤامرات أو حساد أو أعداء. هنيجي من شهر 2، لأ تبدأ بقى حالة التغيير المالي، تبدأ تمسك فلوس بتيجي منين معرفش، جت من عمل، من أب، من أم، من إخوة، من أبناء، من بنك، من قرض، من جمعية، المهم تيجي فلوس والسلام. وهكذا لغاية آخر السنة، تحسن مالي تدريجي، واحدة في واحدة، في 2، في 3، تلاقي الدنيا ظبطت قوي. خصوصا شهر 7 فرص مالية كبيرة جدا، وشهر 12 شرحه، وشهر 2 كمان. انا متفائل بالامور الماليه خلال السنه دي، بس طبعا الفلوس مش هتيجي تخبط على البيت، مش هتخبط على الباب تقول لك خدني والنبي، مش هتمطر فلوس. انت اللي تسعى وتدور عشان تلاقي، ما هتستنى خليك مستني. خلينا نقول بقى ما يخص نفسيتك. الجوزاء نفسه عامل ايه؟ الجوزاء ممكن في اول 3 4 شهور الدنيا هادية، مع بعض التقلبات النفسية الحادة، حبة فوق وحبة تحت، حبة مبسوط وحبة متضايق، سعيد وزعلان في نفس الوقت. شهر 5 للأسف تراجع نفسي كبير، وحدانية وانعزال، ومشاكل ضغط عليك بزيادة في شهر 5. تعالالي من شهر 6 بقى، و7 و8 و9 و10، حمادة تاني خالص. تفاؤل، انشكاح، انبساط، خروج، سهر، فسح، قرارات، بدايات، خطوات هتتغير في علاقاتك وفي كل حياتك. بس نحذر من اخر شهرين 11 و12، هترجع التهور في التصرفات، التقلبات، الخلافات. يا رب تكونوا بتكتبوا التواريخ دي بدل ما انا بنبح صوتي على الفاضي. خلينا نقول برضو ان عندك في الامور اللي تخص العمل والصحة فرص كبيرة، قلنا للتفوق، للترقي، للنجاح، انك تاخد خطوة عملية، انفراجة عملية، انفراجة صحية، خطوات. بس نحذر المفاجآت، لان فجأة هتلاقي مشكلة حصلت في العمل او في الدراسة او في اي مسؤولية لخبطت لك حساباتك. خصوصا شهر 7 و8 هيبقى فيهم تراجع عملي او صحي للأسف شوية. بس عندك مثلا شهر 4، عندك شهر 6، عندك شهر 1، عندك شهر 2، عندك يعني فترات كبيرة فيها نجاح عملي. شهر 12 آخر شهر في السنة فرص كبيرة، فرص للنجاح، لتفوق، لتألق، تبقى في أعلى مكانة. بس نحذر قوي على قد ما نقدر من الشهور اللي فيها تراجع في الأمور المالية، اللي بيبقى سوري الأمور العملية أو الدراسية، بالذات شهر 7 و8. غير كده أنا مطمن عليك. احذر بس الأعداء إن هم نشيطين طول السنة، وبرضه طول السنة في الأمور العملية فجأة الدنيا تبقى مظبوطة، فجأة يحصل مشكلة، يحصل تأجيل، يحصل تأخير. خليك متعود على المفاجآت، وبأمر الله يحصل برضو مفاجآت إيجابية. فجأة تكتشف عدو وتخلص منه، فجأة تكتشف مؤامرة وتتجنبها، فجأة تنجح في حل مشكلة، فجأة تنجح انك سواء نجاح عملي ليك او في دراسة ليك او للأبناء، فجأة تنجح فيه وتتفوق فيه. هي السنة دي مليانة مفاجآت، بس نحذر من المفاجآت البايخة في شهر 7 و8، من أرخم الشهور في المفاجآت. خلينا نقول برضو ان في فرص للسفر موجودة، بس بعد تعب، بعد مجهود. الفرص كبيرة جدا في شهر 2 و3 و4، ده السفر الخارجي. السفر الداخلي موجود طول السنة، في فرص بالذات 7 و8 و9، وارد تسافر اكتر من مرة، تروح مشاوير بعيدة. السفر الخارجي محتاج مجهود وتعب كبير عشان توصل لأهدافك. خلي بالك ان السنة دي زحل في الدلو مضايقك، ضاغط عليك. انت عندك هو برضو من شهر 5 لغاية شهر 10 متراجع، ففي حاجات هتلاقيها بتتأجل بشكل مفاجئ، تأخير بشكل مفاجئ، سفر يبوظ بشكل مفاجئ. فلازم تبقى مستعد، لازم تتعب اكتر. هتتعب، هتستغل الفرص، هتدي مجهود كتير، هتلاقي نجاح كبير. ويا رب عم يكون سعيد، ومن عم جوهر تستفيد. والله أعلم.